بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي، أهلا بكم في درس جديد من دروس مادة الدراسات الاجتماعية. النهاردة إن شاء الله هنستكمل مع بعض درس إبداعات المصري القديم في الكتابة والأدب. في الجزء الأول من الدرس كنا خدنا الكتابة وعرفنا إن الكتابة ليها 4 أنواع: كتابة هيروغليفية ودي خط المقدس، والكتابة الهيراتيقية ودي خط رجال الدين، والكتابة الديموتيقية ودي كتابة عامة الشعب، والكتابة القبطية ودي بتمثل المرحلة الأخيرة من مراحل تطور الكتابة عند المصريين القدماء. وعرفنا كمان أن المصري القديم استخدم في الكتابة عدة أدوات، زي مثلا أنه هو استخدم الورق المصنوع من نبات البردي، بالإضافة إلى أنه استخدم الأقلام واستخدم كمان الحبر، والحبر ده كان ملون عندهم كمان، كان عندهم الحبر الأسود والحبر الأحمر. النهارده هناخد الجزء الثاني من الدرس اللي هو الأدب. الأدب عند المصريين القدماء كان مقسم لعدة أنواع، فهنلاقي فيه أدب ديني وأدب قصصي وأدب تهذيبي وأدب المديح، 4 أنواع من الأدب. طيب يعني إيه كلمة أدب؟ الأدب هو تعبير عن الأفكار. تعبير عن الأفكار. تعبير عن الافكار ازاي؟ لما حد بيعبر عن الافكار اللي في دماغه، جات له فكره في دماغه او جات له جمله، فبيعبر عنها ان هو بيكتب شعر او بيكتب نثر. الشعر انتوا عارفينه، النثر دي حاجه شبيهه للشعر، بتتكون من وزن وقافيه. طيب يبقى الادب دي مش عليك تحفظها، بس انت اللي تعرف ان الادب هو تعبير عن الفكره عن طريق الشعر او النثر. طيب الادب عند المصريين القدماء انواعه ايه؟ الشخص ده كان بيعبر عن افكاره في اشكال ايه؟ يا اما ادب ديني، والادب الديني زي ما موجود قدامك هو ادب يتناول الحياه بعد الموت والبعث والخلود. الادب الديني ادب يتناول الحياه بعد الموت والبعث والخلود. والادب الديني وله 4 انواع. ادب ديني له 4 أنواع، زي نصوص الأهرام، ودي النصوص اللي سجلت على جدران الأهرامات عشان تساعد الميت في الحياة الأخرى. أنت لما تبص على الأهرامات من جوه أو المعابد هتلاقي إن في النقوش والرسومات دي فايدتها إيه؟ إن هي بتساعد الميت لما ينتقل للحياة اللي هي حياة الموت، تساعده، تقول له يعمل إيه والمرحلة اللي جاية بعدها إيه لما يصحى يعني. النص التاني نصوص الموتى. ايه نصوص الموتى ديت؟ النصوص الموتى دي كانت عبارة عن كتابات بتوضع مع المتوفى وتوضع معاه لمساعدته في الحساب. ورق نصوص كانت بتكتب على نبات البردي بتوضع على الميت لمساعدته في الحساب، اسمها كتابات الموتى. رقم 3 أناشيد إخناتون، ودي اناشيد. انتوا عارفين اخناتون، انتوا واخدين اخناتون اللي هو اول من دعا الى فكره التوحيد ولا دعا الى عباده الاله اتون، اللي كان يرمز له بقرص الشمس. فاخناتون كان في اناشيد، هي مش اناشيد، هي صلوات اخناتون او اناشيد اخناتون، كان يحيي بها اخناتون الاله بتاعه اللي هو الاله اتون، واللي كان له قرص الشمس اللي انتوا عارفين. يبقى أناشيد عملها إخناتون وسجلها، بنقول عليها أناشيد إخناتون. رقم 4 الأساطير الدينية، وكلمة أسطورة يعني حكاية، حدوتة غير واقعية. الأساطير هي حواديت غير واقعية، حدوتة بس مستحيلة، زي اللي يقول لك مثلا مرة قرد طار مش عارف منين وسافر راح فين وعمل، دي كده حاجة مش تتصدق، يبقى دي اسمها أسطورة. زي الحواديت اللي انت بتسمعها او حد بيحكي لك حدوته، لو حدوته مش تتصدق يبقى اسمها اسطوره. اسمها ايه؟ اسطوره. يقول لك واحد طلع له جناحين وطار ومش عارف ايه، دي حاجه مش تتصدق يبقى اسطوره. فكان في اساطير دينيه، والاساطير الدينيه دي قصص خياليه يعني لا تمت للحقيقه، مش موجوده في الحقيقه، بس الهدف منها ايه؟ العبره والعظه. يعني يحكي لك اسطوره بس في النهاية ان انت تستفيد منها حاجة، تستفيد منها الامانة، تستفيد منها الحب، تستفيد منها المؤاخاة. خلاص يبقى هي اسطورة غير حقيقية، الهدف منها ايه؟ العبرة والعظة. زي اسطورة ايزيس واوزوريس، دي هنبقى ناخدها، هي مش عليك بس هنبقى نشرحها عشان تبقى عارفها.
يبقى كده الأدب الديني تعريفه هتحفظه: أدب يتناول الحياة بعد الموت والبعث والخلود. أدب ديني زي إيه؟ نصوص الأهرام، كتاب الموتى، أناشيد إخناتون، الأساطير الدينية. بعد كده في الأدب القصصي. القصصي حتى جاي من اسمها إنها قصة أو حكاية. الأدب القصصي هو تعريفه، وده هتحفظه: أدب يقدم القصص الحقيقية والخرافية بقصد طبعا القدوة والموعظة الحسنة، زي كده الأساطير الدينية. تعريفه تاني: الأدب القصصي أدب يقدم القصص الحقيقية والخرافية بهدف طبعا العبرة والموعظة الحسنة. كان في قصص زمان عند المصريين القدماء زي من أمثلتها القصص السياسية والاجتماعية. زي إيه؟ من أمثلة القصص اللي كانت عند المصريين القدماء، في عندك قصة سنوحي، ودي قصة حقيقية. والقصة التانية قصة البحار الغريق، ودي قصة خرافية. لو عايز تعرف القصص دي ممكن تخش على البحث في الانترنت وتبحث تقول قصة سنوحي، او تكتب قصة البحار الغريق، هتلاقيني برضو شرحها لك، وخش على الفيديو واتفرج عليه. الأدب التهذيبي النوع الثالث من الأدب، الأدب التهذيبي. أدب إيه؟ تهذيبي. يعني إيه كلمة تهذيبي؟ يعني التربية والأخلاق. يقول لك شخص مهذب يعني شخص عنده أدب وأخلاق. ده أدب تهذيبي، يعني أدب الغرض منه النصح والتربية السليمة والأخلاق والسلوك الحميد. يبقى الأدب التهذيبي هو أدب الحكم والنصائح والسلوك والتربية والأخلاق. كان الأدب التهذيبي كان بيصور بعض النصائح للفرعون اللي كان بيوجهها لابنه طبعا. وكتبوا بقى ان اللي كانوا بيكتبوا من ضمن ان الحكماء كتب لتلامذته بعض المواعظ والنصائح، مثل تعليم الحكيم بتاح، ودي امثله ليها، وتعليم الحكيم آني. الحكيم الشخص اللي هو اللي عارف، الشخص اللي فاهم، الشخص اللي عنده علم، فبقولوا عليه حكيم. كان زمان كان في بعض الادب اللي تسجل زي ادب الحكيم آني وادب الحكيم بتاح حتب. الله، يبقى عندك كده تاني: أدب ديني زي نصوص الأهرام وكتاب الموتى وأناشيد إخناتون وأساطير دينية. أدب قصصي زي قصة سنوحي وقصة البحار الغريق. الأدب التهذيبي زي تعليم الحكيم بتاح وتعاليم الحكيم آني. آخر حاجة أدب المديح، وكلمة المديح اللي هو التمجيد. المديح اللي هو حد بيكتب في حد شعر، فالأدب المديح هو أدب يمجد أعمال الفرعون ويشيد بفضله على الشعب. يعني شاعر بيكتب شعر في فضل الحاكم بتاعه. زي إيه؟ زي ما ورد في تمجيد الملك سنوسرت الثالث. كده أنت عرفت أنواع الأدب. الأدب كم نوع؟ 4: ديني، قصصي، تهذيبي، وأدب المديح. كل واحد من الأدب له المثال بتاعه والتعريف بتاعه، فأنت بتحفظ كل واحدة وبتعرف الأدب: أدب ديني تعريفه، أدب قصصي تعريفه، أدب الحكم والنصائح والسلوك، وأدب المديح. بكده حبايبي نكون انتهينا من الجزء ده من الدرس. ارجو ان انتوا تكونوا استفدتم. اي حد عنده اي سؤال، اي تعليق، اي استفسار يسيبه وانا هرد عليه مباشره. والصوره دي صوره ايزيس واوزوريس، القصه اللي احنا قلنا عليها، اللي هو الاسطوره. اللي عايز بقى يقراها انا هسيب له، اصورها له كامله اهيت، ولو حد عايز يقراها، لكن هي طبعا للقراءه فقط، اللي هي موجوده عندك في الكتاب. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.